السلام عليكم، كي راكم دايرين البنات؟ راكم معايا خوتي وخواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله ورمضان مبارك يدخل عليكم بالصحه والهنا وباش ما تمنيتوا ان شاء الله يا ربي. ايوا كما كتشوفوا اليوم الروتين تاع الدار، رحنا سامدي اليوم الروتين قبل رمضان. براني بديت درت الميناج شويه، مسحت الغبره، راكم عارفين نقينا شويه من الحاله نقيه، مي بغينا نزيد نقيو شويه. مسحت الغبره، نخملت شويه وان شاء الله تفوتوا معايا لا جورني تاعي واخترت لكم غير واحد لقطات ماشي كاع من الاول. فوالا باوكي البنات تبعوا معايا. راني درت لاسبيراتور تاعي، شفتوا معايا، ودروك راني فوت هاني درت شويه غريزيل هكا رشيته. كما كتشوفوا الطابيه ما قلعتهاش البنات، الكنابي راني مسحته بالبرودوي، نقيته بيا. شوفوا لا بوطي تاع كوكا وين راها، مسحتها كاع بالبرودوي. لا طابل سي ما قلعتش لي شاز باسكو سي ترو لوغ كل يوم هكا ندير. قلت لي ستوبي نخليهم لا بروشين فوا نيطويهم من تحت. درت غير بلاسبيراتور تحتهم وصافي. قلع الطابيه غادي نبقاو ندخلوا غير تمانيك بالنعاله هكا. راها عجبتني نقيه وكلشي غير شويه، شفتوا البنات. ونفوت هكا بجفيه هانيه نفخته بحال نقيه البنات. كي تكوني مقابله الدار هكا ما تسمحيش فيها، كديري هذاك الميناج الكبير ما غاديش تجيك صعيبه صعيبه صعيبه. فوالا. وكي تخلي الحالات تتراكم غادي يجيك الميناج واعر، الميناج يجي صعيب صعيب بزاف. فوالا. شفتوا البنات، راها مقايه الحاله. راني جبرت هاد 1 سنتيم خاطرش لاسبيراتور ما دربتش الدراهم. فوالا نديرو لي غير خمسه. فوالا البنات هكا وصاي سي فيت في الحاله في ساعه تولي تبريي، ما نكبو لا ما لا والو. لي شاس تحتها غير هكا وسيها ما نضلوش. راني درت بلاسبيراتور سا سا ريان. فوالا مي سي بون. شفتوا الحاله في ساعه ولات بقيه. مي كي الحاله قلت لكم تخليوها تتراكم، غادي باش تكملوا الخدمه تاع ساعه ولا غادي تقعدوا فيها نهار كومبلي. خاطرش الواحد ما حناش نقيو دائما. مي خص كل يوم ديري غير ساعه نهار كل يوم ديري غير ساعه الميناج. ديري لي طواليت، ديري لا دوش، ديري لا كويزين، ديري خطره الصالون. كل يوم ساعه ساعه في النهار، ساعه في النهار ديري حاجه تنقصي على روحك بزاف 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 صوالح ووقتك يتنظم. انا ندير هكا، عندي ساعه في النهار مخصصتها هكا الميناج. كي نجي من الخدمه اوبليجي خصني ندير حاجه تاع خصني اوبليجي نيطواي، ماشي نخلي كلشي يتراكم عليا حتى الويكاند. نو، الويكاند عاود نخرجوا شويه نحوسوا شويه، ماشي غير الدار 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 الدار. فوالا سي بون. طابيه دوك سي بصحه نردها وصافي البنات. هذه هي الحاله. اي ونولي كما كتشوفوا هاني من غسلت هذه تاعي. نمشيو نديرو قبل لا شامبر، ابخي نوليو الكوزينه ونوليو الكولوار. كما كتشوفوا انا هاي الكسوه عندي مازال ما طويتهاش البنات، دوك غادي نطويها وني مصبنه ديجا وحده. صافي راني دايره لاسبيراتور البنات، كلشي راني نقيتها. كما كتشوفوا زدت معكم غير هذوك الديكوراسيون، هذوك زدتهم البنات، شريتهم بابو زدتهم تمانيك. جو سي با هذاك الديكور راه يبان تما كما كتشوفوا جاو كيما لا طاد دو لي لا كولور. فوالا هذا ما زدت البنات، ما زدتش حوايج كبار. دابا كما كتشوفوا راني دايره، راني رشه هكا شويه غريزيل، كما كتشوفوا رشه شويه باش يعطي الريحه. فوالا وما يكونش يابس يابس بزاف ومنفخ بزاف، باش هذا ما يخسرش هذا البلاستيك هذا، باسكو ما راهش باركي هذا يبوق في السا يخسر. حق ندير له الماء ولا زعما ندير له الماء دي فوا غير نحكه بالشيته كي نشوفه توسخ. فوالا كما كتشوفوا هنا تحت لا لامبوسي ريحه النقاوه زينه مزيان. عندي غير بيت وصاله، قلت لكم انا عندي زوج بيوت ولا ثلاثه نحصل فيهم، ولا عندي بابيون برديانه كاع ما نبقاش نخرج من كثره النقا. شفتوا البنات، وندير غير خطره هكا دي فوا ندير غير زوج خاطرش الارض نقيه. فوالا عاود هنا كيف كيف راني دايره تحتهم بلاسبيراتور، مي ما نضلش ندير بالجفاف سا ساريان، غير الوسط وصاي. فوالا شفتوا غادي هنا الكولوار اوسي لي طواليت وشي حاشاكم.
اللي داير تاع برودوي، واحد البرودوي زين. هاد البرودوي البنات نوريه لكم ديجا. هذا راه زين لي تواليت تاع انتي تاج تاع الكالكير، لي برودوي ديزانفيكتور اوسي ديزانفيكتي به. راه 99 مخير في كارفور، جو سي با ماشي غالي، واحد 1.99 هكا مخير. هذا لي تواليت يردهم يشعلوا، تكبوه كيما هكا وتخليوه حاشاكم. شفتوا الشفاف تاع فرنسا كي داير ماشي كيما البلاد. النهار الاول كان يجيني غير طلعت بالعيط. بردي قلت لهم علاش حنا نضربوا البيدو تاع الماء، قلت لها منا ويخرج منا، وهنايا قلت لهم غير بالجفاف. انا ما نبغيش الجفاف، مي صافي الحمد لله اليوم توالفت. دوك تاع البلاد راه يجيني صعيب، كتقولي ما راني نسيق. بردي كلشي هرستوها ما خليتو خزاني، ما خليتو زليج، ما خليتو بنتوره. قلت لها ما تكبوش الماء غير بالجفاف. ما دير لي كيفاش غادي نجفو، هيا ندابزو في التليفون. انا هنا هنا الكولوار وسي هاني ديره. اي ما وريتكمش، عاود درت هادو هنا البنات، درت هاد الزواقات هنايا كما كنت تشوفوا. كانوا عندي ما شريتهمش، كنت ندبر فين نديرهم بدرتهم هنايا في الكولوار. يا ملاح تقبتهم غير بوحدي بهذوك المسامير تاع بيطون هذوك، ما درت لا شينيون ولا والو. مسامير نوريكم، مسامير عاديين. ها شوفوا المسامير عادي ماشي بالشينيون ولا. هاد المسامير تاع البيطون راها فلو، فوالا كيما كنت تشوفوا راه فلو كيما كنت تشوفوا. غير تاع البيطون هيا في الساعه دقيقه. فوالا هذا هو الكولوار. نمشي عاود نقي هذه ونجي. شوفوا البنات راني جيت لادوش، الدوش تاع الخلاط. كما كتشوفوا البنات هاد لي بلاط نديرهم غير هكا بهاد السريديسه هكا. بالدخله تاع الباب هكا. هيا صاي هاني جيت للكوزينه. الكوزينه راها مقلبه البنات. شوفوا كي راها دايره. مشيت الصباح للمارشي، شريت هاد الصينيه معايا من المارشي كما كتشوفوا. وغسلت انا هاد القواطع هادو، غسلتهم باش نعمر فيهم السميد وكل شيء. هنا كما كتشوفوا درت مع اختي في البلاد، قالت لي كيلو تاع السميد شحال يخرج مغرفيه. قلت لها ريضي، قلت لها راه عندي كيلو تاع السميد نعبر لك شحال. قلت لها شوفي شحال كيجاو معمرين. قلت لها زعما لا بغيتي تعرفي بلا غرفيه. قلت لها ميشات شويه، قلت لها انت تزيدي تعمريهم عليا. قد تضحك الله يلا. شوفوا الحاله كي راه دايره البنات مرونه ما نحكي لكمش. شوفوني مرطبه الحماص. انا هذه درت هذيك البلا اللي شريته كانوا دايرين واحد السكوتش هذيك التيكي كيما نقولوا، كي قلعته قعد لاكول تاع التيكي. قالت لي ما ديري له في ليطوكس، وسي فغي مشى في ليطوكس هذيك اللصقه كيما كتشوفوا هنا الربوش. نهضر لكم على هذه البنات. هذه شوفوا كي شريتها هنايا كانت فيها التيكي اللي راه يبان لكم شويه جو سي با. ها هو شوفوا ما بغاش يمشي لي. شوفي حكيتها بتحبيله تاع السل. قالت لي غتخسريها. درت في ليطوكس ومشى لي في ليطوكس البنات. فوالا راني مع المينطواياج هاهم غسولين هادو. دوك غير نشفهم صاي نمشي نجفف في الكوزينه. وهنا الديباره ما وريتها لكمش، نوريكم. شوفوا عاد ما هاد الديباره عندي في الكوزينه البنات. شوفوا كي دايره، خدمناها غير انا والزوج تاعي خدمناها. فوالا كما كتشوفوا ليها دايره الكوكو ماشي الكوكوطه القدره
كسكاسها. وانا دايره هادي، وهادو حنا خدمناهم البنات، شريناهم بريكو ديبو هاد لي بلونش، وهادو كانوا عندنا هاد لي طاسو انا بنترتهم. فوالا دايره هنا المعينات هكا اللي نسحق. وهنا هاد التويقه اللي دارت لها واحد الحجيب البنات من الداخل، تنوريكم خاطرش هادي نخليها هادي فنحلها هكا وعندنا الناموس يدخل. باش شتو كي درت لها السكوتش ودرت لها هاد الحجاب هكا غير بالسكوتش. الناموس ما يدخلش، كانوا يدخلوا للناموس بزاف ولا كري هذوك ماشي كريلو الناموس بزاف الحشرات. والميكرووند فين قلت لكم البنات، قلت لكم هنا راني درته، قلت لكم غادي كنت دايرته في الكوزينه وما خليته اليوم هنايا. شفتوا في راني دايره خاطرش ما نستعملهش انا بزاف الميكرووند، صغار باش نستعمل الميكرووند البنات. حاطته هنايا ودايره هكا الدوان نشربه ولا. هادو راكم عارفين دايره فيهم الصوالح الحمص، هادو تاع البلاد هادو البنات. هنايا صوالح الكاطو المراشم والصوالح. وهنا دايره البولوار حطيتها هنايا. فوالا وهادو البنات انا خدمتهم، هادو ما شريتهمش، راني دوك نحط لكم لي فيديو ان شاء الله وتشوفوني. انا غلفتهم هاد لي كارطون، هادو ماشي غير كرتون، شوف هذا غير كرتون وغلفته. شوفوا البنات، وهذا راه عاد ما قدنيش، راني درت غير النص مين بحال عليه ما جاش باين. المهم الفساد. واش دايره هنا سباغيتي، زيت الزيتون هنايا، دايره هنا زيت الزيتون، الزيت العاديه، زيت الزيتون هذا تاع ليسيف تاع الصابون. هنايا دايره الحمص، هادو غير زدتهم. هنا دايره الطعام، هنا عاود زيت الزيتون هكا. زعما عجبتني من جاو طوال كلشي مدرك، ما بغيتش هذوك اللي ناقصين. شتي هذوك اللي ناقصين كديريهم دوك هادي تجي باينه، فهمتوا؟ سي بور سا كي جبرت هاد لي كارطون لي ميزور تاعهم اللي قلت نديرهم سي با غاف. وهذه شوفي شنو دايره فيها، هادو شريناهم هاد الخطره صباح رمضان. دايره السكر هنايا، هاني دايره السكر هنايا، دايره واشا هادي تاع الشينوا باردون، دايره تاع الشينوا. انا الشربات سانتير بزياده، هادو اللي عندي زايدين تاعي. هادي اللازان، هادي لا جي اوبليي كومو سابيل لا فاني، نسيت سميتها الله يستر. هادي لا فاني. وهنايا المايس، انا صوص طوماط هكا بزياده، شامبينيون. هاد القهوه عاود نشريو هكا بزياده ونحطها هنايا. هنا راه صوص طوماط، هذا قاوقاو. وهذا شريت السانوج، هاد الخطره جبرته في واحد المكازا تاع الترك وشريته البنات السانوج. ولا عندي الخماره عاود بزياده كيما هكا كيجيني ساهل ونجبد. هذا سكينجبير عاود هنا بزياده راه عندي. وهذا البورك شريناه الرمضان. كما كتشوفوا البنات هادو خدمتهم بوحدي وغلفتهم. شوفوا تم بالداخل، شوفوا هكا عجبوني. مهم انايا جاوني ملاح. فوالا ها شفتوا كي جاو البنات عجبوني، كي جاو نيشان هنايا. عطيت هنا شويه راه يخرج هاد الكعط. كي جاو هكا شوفوا كي جاو دايرين حوايج ما يبانوش واش تما. النهار الاول كنت حاطه غير كيما هكا كيما كتشوفوا، حاطه ما عجبنيش هذاك المنظر، جا خايب ولا كيفاش نقولوا. وهنا واش عندي هنايا، عندي غير عندي هنا الروز هذا جاوبوه لي. هنايا عندي شويه حبه كحله، ويلي تقبته شوف تقبته. وهنايا الطميرات راني شاريتهم. وهنايا سيبا هادو تاع واحد التيغوا واحد لي بياس راني حاطتهم. وهنايا الخزامه هذا ما كان. والحليب البنات هنايا كما كتشوفوا تحت دايره هاد زوج طابوريات هكا. كيجي عندي شي واحد دايرتهم هكا باش نزيدوهم في مع الطابله هذيك اللي عندنا. والحليب هنا اللي كينشريو بزياده البنات. وهذا التيغوار اللي قلت لكم لي بياس تاعها راهم هنا، تاع هاد التيغوار مازال ما ركبناهش. وهنا الفرينه. وهنا دايره لاسبيغاتور البنات شكلها مكمشه. والحلمه. وهاد الباليه شتو دبرت لها بلاصه دائما مطروشه، ضربت لها مسمار هنا بالبولو مسمار ومعلقتها هنايا. فوالا. وهاد الجهه دايره الكاسرونات هذيك عاود. وهنا دايره هاد البتي طاجين هادو. وهنا دايره غير هاد الربويات هنا البنات يجوني ساهلين قدامي. فوالا ربويات. وهنا دايره هادي الشوربه تاع سانطير. شفتوا انا البنات دايرت لهاد التيكي هنايا باش ما ينعقل على لا دات، دايره كيما هكا. وهادوني عارفه باللي مازال. فوالا بهادو حنا درناهم ان شاء الله. قلت عاد نزيد وحده هنا لي طاجير. وهنا دايره هاد دايره هادي تاع
تاع الخضره. هذاك الرند راه عندي كان جابه لي خليها تحتي ما يبس على خاطره. كما كنت تشوفوا مفرشه هادو هنايا البصله والبطاطا. شفتوا ما نشريش بزاف، نشري على حسابي لخاطرش البطاطا كي تقعد تولي زرقاء زرقاء زرقاء. وهنا هاد الجهه البنات راني غسلت الباقي الخويتها ديالي دارتها غير بلا ما. هادو راه مغسولين هنا العدس والبكاسي. فوالا تنوريكم. شوفوا هذه غدا راني دكنتها. وهنا دايره هاد السريبتات هكا البنات. شوفوا هادو غير باش نمسح الكنابي نمسح هكا. وهاد الكتاب تاع البلاد يا حسره فيه لي غوصات تاع البلاد. وهادو غير تاع البراد راهم هنايا. هنا لي لاب كان والو. هذه البنات غير تاع الصبابيط، هذه ماشي تاع باش تغونجو فيها الصوالح. مي انايا كي شفتهم وكلشي قلت كانوا عندي قلت علاش خممت قلت سي با معليش ندير فيها زعما هاد الصوالح جاتني مليحه. وهاد الباتيت بارابلوي هذه تاع شتي تغطي بها الماكله هكا في كي تكوني هكا موجده شي حاجه قاطويه ولا باش ما تيطوش عليها الناموس ولا الدبان. حتى هذه راها مقلبه البنات. شوفي راها دايره عيط ما نخمل. هاد الجهه دايره فيها غير السيكان هكا باش نصرفو. وهنا دايره فيها لي ساك تاع لا بوبال، لي ساكان هكا اللي نجيب. فوالا كيما كتشوفوا لي ساك هنايا. هاد لابواب سي باش راه فيها هادو اللي نخدم بهم البنات. شفتيهم كيش يجيو دايرين. فوالا هادو شريتهم ولصقت بهم هادوك اللي قلت لكم راهم في الكولوار. فوالا داك كيما كتشوفوا نطويهم بيساك. شوفوا نطويهم وكل شيء عاود يتقلب. هادو غير تاع لاطابل البنات. هادو غير تاع لاطابل زوج عندي. اللي دايره هاد الكويعطات البنات. هاد الكويعطات جابهم لي راجلي فيهم واحد الريحه ما نقول لكمش كيش دايره ريحتها زينه زينه زينه. وراني مقطعه هنا وحده هنايا باش تطلق الريحه هكا كسوابسي. كما كتشوفوا البريز البنات انا ركبتها بوحدي راجلي بقيت عليه دير لي واه دوك ندير كيما دار لي والو. كما كتشوفوا درت له داك السيليكون هنايا. شوفوا السيليكون ركبته هنايا ودرت السيليكون وسبحان الله هاد البلاصه جات خاويه عجبتني. قلت لها تقولي خمموا لنا على حساب البريز. والله الا كما كتشوفوا دورته كاع على الكادر. فوالا ها هو شوفوا السيليكون هنايا ملعبط كاع. فوالا درته بقيت عليه دير لي ويوي. دوك ندير الكئبه هما اللي قلت لكم اللي درتهم. درته هنايا فوتته منا عاود هنايا كما كتشوفوا. هذا سي بون. ها هو عندي هنا البريز تاعي. وندير لكم جوله شامله. فوالا هنا نحط قلت لكم لي بوني عاد ما وجدتهمش راهم يتصلوا راهم يتصبنوا. فوالا هذه هي الديباره تاعي. النهار الاول كانت عندي خاويه البنات ما فيها والو. ما كنتش باغي ندير هاد ليطاجير. ابخي عاود بقيت نشري بقيت قلت الي ندير فيها ليطاجير سي با غاف. كما كتشوفوا قولوا لي البنات ردوا قولوا لي رايكم واش عجبتكم ولا لا. حاجه اللي راها منظمه واللي ماشي منظمه قولوا لي البنات. فوالا كما كتشوفوا البنات هذه هي الجوله تاعي في الديباره تاعي في لاكويزين. وعندها الباب تاعها البنات هكا مبلعها ودايرين لها هذيك الطاقه باش تحلوها تريسبيري شويه. كلشي بنترسه هذيك بنترسه انا. هيا السلعه عندي البنات هاي جا شي برايقه. صاي البنات الحاله راها يابسه راها مزينها. نحطوا الحجوب تاعنا ردوا صبيحاتنا على خاطرنا شو نديروا عشاتنا. خاطر راها العشيه دروك هنا البنات. الصباح ما قعدتش مشيت للمرشي ديري هذه بديت الصباح بديت سيبا كيفاش بديت. فوالا هاد الحويجات دوك نقعد نطويهم البنات كسيوات كون عارفين ماشي بزاف. بدوش تاعي باقي ليه غير بينوار اللي هي نمشي نقعد نلمه كون عارفين. فوالا حطوا هادو عندنا ردتهم. حطوا هادو نمشي نلم الدوش تاعي. نصبن هاد الطابليات راه عندي هنايا تاع الكوزينه. السريبسات هكا اللي نمسح بهم. شو البينوار كي راه داير. شوف لابوبال راه مصبن. ندير لها الساك تاعه. شفتوا الوسخات البنات تاع اللي كنت نجفف. هذا راه مغسياق راه كل شيء. طويسه تاع الحمام. هانا صافي البنات راه كلشي مقيل.
هادي صاي سي بون. الصالون نمشي راه نحط غير ديك الطابيه برجليا صافي البنات. فوالا ان شاء الله يكون فيديو مليح ويعجبكم ان شاء الله. نوريكم بالكو شنو هندير كي فيديو على البالكو. فوالا شوفوا ليموناد تشربوا يقيس. فوالا حطوا هذا البوفي هذا مانس، هذا نحط فيه غير الصلايه البنات، تجيني سهله هنايا والجلابه باش نصليه تجيني سهله يا ربي. يا الله صافي البنات كملنا الصلاه. باقي لي نمشي لديك لا كوزينه اللي راها مرونه. شوفوا كي راه دايره قلت لكم نمشي نغسل هاد الصبالح، رد القزبر رد صبيلحاتي. ايوا زينه كما كنت تشوفوا راني درت شويه رشيتها بالماء وشويه ايزيز هكا. هيا نفوسوا عليها هكا فيت في البنات، ماشي بزاف، ما تكثروش بزاف باش قلت لكم هذا ما يديرش. صافي البنات كما كنت تشوفوا هاني لميت الدوش تاعي، نقيته حكيته شويه ماشي بزاف، كنبقي غسلت هذاك الكريسي عاودت له شويه جافيل ديك الطويسه. صافي البنات درت له الساك تاعي للبوبال اليس. وهذه هي درت هاد زوج تاع هنايا درتهم يبسوا باش ما يطلقوش الريحه، وهادو خليهم على اليسار غدوه البنات ما نكذبش عليكم ما بقيتش نصب لهم اليوم، دوك نرطبهم ونخليهم. راني شريت القزبر من المارشي وجدته قلت رمضان ان شاء الله شريت واحد الربيطات غسلتهم مليح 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 ونشفتهم ودرت هكا كما كنت تشوفوا ربطتهم بالخيط هكا ربيطات. باكي نجي ندير الحريره نرمي فيها هكا ربطه ونزيد معاها فخي كيما نقولوا شتو تاع الكونجيلاتور شويه بنته ما تبقاش مي الواحد احتياطي احتياط هكا نديره ونرميه كيما قلتو هكا ونزيد نكتبوا هنا لادات فيه. تقدروا ديروا لادات تاعكم، ها هي لادات سيكون درتوه باش تخافوا زعما هكا لا تنساوه ولا ما تعقلوش لو جور سيكون. نكتب هنايا بواحد الفاتخ لادات سيكون باش ما نخليهش يطول بزاف. فوالا هذه هي البنات. خرجوا مليح هذاك الهواء منا مليح مليح هكا تعصروا. كاين دي ماشين هكا سبيسيال مي تفرقوهم هنا غير بيديكم هكا باش ما تطلوش ديروا وحده بوحدها وحده بوحدها غير ساشي وحده تفرقوا هكا بيديكم. شفتوا هاني خرجت الهواء مليح معاها شوف تقولي صفيته غير بيدي وخرجته. فوالا والاخرى كيف كيف عاود هذه تخرجوا مليح الهواء بيديكم تعصروا هكا ويخرج. السلام عليكم خوتي وخواتاتي. صاي جو دي با منا البنات اوكي رفيق خويا ما غاديش نقول دوك البنات راك تسمع في هذا الفيديو نورمالمون ما غاديش نقول البنات. راني موجد رمضان البنات. شريت هنا كيلو تاع الكفته كيلو كفته وهنا كيلو تاع اللحم تاع الخروف. فوالا باش نديرو حريره. الدجاج راه عندي في لاكلاص البنات ما بغيتش نكثر على روحي بزاف. غادي نقصو شي مرصويات الحريره البنات. بسم الله هكا نوجداه رمضان. انا الحريره ما نستعملش بزاف ندير كاع 3 خطرات ولا في رمضان ما نديرش بزاف. فوالا وندير مرصويات كبار في الحريره باش يجيو باينين. فوالا شفتوا قداش نديرهم هكا البنات. وإلا خصني نزيد راه الحوانت راهم ما غاديش نقطعوا يلا. انا الشحمه هذيك اللي قلحها انايا نخليها تطلق البنه خيتي. فوالا هادو الحريره
يجيو ملاح هكا مرصويات كبار. هاي نمسحوها. هنا البنات كفته كما كتشوفوا، ما نديرلها والو، ما نقومها ما والو. كان اللي يقومها ويديرها في لاكلاص، انا لا، نخليها هكا. شوفوا كيفاش ندير، غير هكا ندير هكا دي بول وندخلهم بهم بهاد لابلانش في الكونجيلاتور، نخليهم هكا يتجمدوا واحد الساعه ولا زوج. كي نجبر يقبضوا رباحهم نخلطهم في ساشي وحده، في ساشي وحده تاع بلاستيك ونزيرها مليح. هي كي نسحق جبت حقيت 5 نجبد 5، سحقيت 2 نجبد 2. فهمتوا؟ تجيني ساهله هاد الطريقه. فوالا نخلي هذه باش ندير بها من بعد، ماشي من بعد تاع الغدوه، غادي نخليها الغدوه ندير بها الكولاك تاعي. وهادو البنات ندخلهم في الكونجيلاتور كيما هكا، نحطهم هكا. قلت لكم كي تكونجلا نديرهم في ساشيه كما كتشوفوا البنات. هاني جبتهم هنا الفريغو تاعي، شفتوا هاد لابلاج دخلت لي نيشه، راني معبرتها، راني مداري ندير هكا. نحيهم نخليهم واحد الساعه ومن بعد نلمهم في خاطر البنات في ساشيه ويجوني ساهلين. ساعه هو كي ماشي كاع ساعه، نقولوا غير شويه. هو قبض، شفتوا البنات روحه، هو قبض روحه البنات. هو قبض روحه البنات. شفتوا نديروه في ساشيات هكا. مع تتجمدوا شويه البنات ولا كيما نقولوا ما تخليوهمش يلصقوا هنايا. كي خطره طلعوا عليهم في الفريجيدان نقلعوهم باش ما يتلصق لكمش هنا في اللوحه. انا درت كيما هكا. تخليهم غير شويه هكا يبدا يدخلهم داك لاكلاص، هي وتقلعوهم، ماشي تخليهم يتكونجلاو هنايا. هكا تعمروا الساشيات تاعكم كي تبغيو تديو. ها هي تختاري دير 2 حبات 3 ولا. انا ندير كيما هكا. وكاين اللي تقول لك البنات اللحم ما يتكونجلاش ليه على كونداشين، انا نكونجليها وما عليها والو. الكفته اللي ما تكونجلاش هي اللي تكون ديجا في كونجلي، اللحم اللي يكون في كونجيلاتور ويجبده ويطحنه لك الراجل. مي كي يعطيه لك تم ويطحنه لك قدام عينيك ما تخافيش تكونجليه ما عليه والو. واللحم علاش حنا نكونجليه اللحم تاع الاخر. ونجبد شحال ما بغيت البنات، نجبد الكره تاعي وتزيروهم مليح باش الهواء تاع الفريجيدان ما يدخلش. الحاجه كيما تبغيو نزيروهاش وما ديروهاش في ليساك بلاستيك غادي تدخل فيها الريحه تاع لاكلاص. هكا ونجبد البنات كي نبغي نجبد 2 3. وهنا البنات هاني درت الكران تاعي طيب، وقلت ندير الحميصات تاعي نديرهم في الكونجيلاتور. هاني طبختهم البارح في الليل كيما كتشوفوا، راني غسلتهم وكلش. غنديرهم في ليساك. هكا نبدل هاد ليساك ندير فيهم شكيرات صغيرين البنات هكا باش يجيني ساهل. كما كتشوفوا راه ناقي وكلش البنات، ومغسول غسلوه مليح مليح. هذا راه غير نص رطيه ماشي ترطل. وشتو قداش نبقى نجبد على حسابي البنات. فوالا هادو يفوتوا لي رمضان ان شاء الله. لا حنا حيين خصهم هكا سيو تخرجوا الهواء، ما تخليوش فيهم الهواء. فوالا ايوا هاني فوتت معكم مهيري. درت كران وحمص في لاكلاص. ها هما البنات نديرهم في لاكلاص ونجبرهم في رمضان ساهلين ماهلين.